السلام عليكم، حياكم الله أيها المغاربة الشرفاء أينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. بخصوص الإضراب ديال الناس ديال التعليم، كنتمنى أنا كولي أمر ولا ولي أمر عندي وليداتي كيقراو في المدرسة العمومية والحمد لله. هاد الخطرة الله يرحم بكم الوالدين، الا بغيتو ديروا شي اضراب ديروه خميس وجمعه وسبت وحد، لا قول week-end، ما بقيتوش ديروه الثلاث ولا الاثنين ولا الاربعاء، ديروه خميس وجمعه وسبت وحد باش نرتاحوا حتى حنا ويرتاحوا وليداتنا. شاكرنا هذيك السبت والحد، الله يرحم لكم الوالدين. هي الاولى ديروه، بداوه بالاثنين، هي هذيك تجينا السبت والحد والاثنين والثلاث والاربعاء، ما بقيتوش ديروه وسط السيمانة، الله يرحم لكم الوالدين. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية، أنا عندي الدراري خوتي في التعليم تبارك الله ما شاء الله، ناقشت معاهم في هذا الموضوع، قلت لهم نتوما كيفاش قضيتكم نتوما كديروا هذا الإضرابات وحكاتوا ولادنا وانتوما ولاد الشعب وكتضيعوا ولادنا وهادشي كديروا فيه راه ما مزيانش، وشوف ال niveau ديال التعليم فين وصل، واش حنا قرينا بهذا الشيء، وشوف ولادنا راه ما كيمشيو ويجيو بالشقير، ما كيقراو والو، غاديين جايين غاديين جايين في المدرسة العمومية. زعما انا كنهضر من قلبي بحكم التجربة ديالي. قال لك ودي بانه في هذا النظام الاساسي اللي ما نعرفش انا، هذا الجدال وهذا الصراع اللي كاين دابا ما بين الوزارة وهاد الناس تاع رجال التعليم، قالوا لي ودي راه كاين شي عقوبات جزريه على الناس ديال التعليم، يعني ان بغاو يلجموا الاستاذ، بغاو يلجموهم. باش غيلجمو غينزلوا عليه في العقوبات، ما عندكش الحق تقول هادي، ما عندكش الحق دير هادي، ما عندكش الحق دير هادي، الزام. ماشي قالوا لي شي مقررات في شكل ربع ساعات ثلث ساعة. انا كنشرح للاباء والاولياء، ما كاينش التواصل. حنا بصفتنا حنا اولياء امور التلاميذ، اولياء التلاميذ، خاصنا نعرفوا حتى حنا راه كاين اللي غادي جاي وما كان ولدي ما قالش كاين اضراب ديال هذا الاضراب الله اعلم. قالت لك ودي بانه عقوبات جزريه، سمعت قالوا لي كاين العقوبات الجزريه، شدوا في العقوبات الجزريه للاستاذ، زادوا في العقوبات، هادشي اللي قالوا لي، توقيف بزاف ديال الحوايج قدروا يجروا عليك، بحال الشكل ديال الخوصاصه، بحال دوك حنا خدامين مع شركات خاصة ما عجبوش الحال يقول لك سير بحالك، ما بقيتش معاك وراك سير عطينا اتساع. هادشي اللي كاين مسالة. هادشي اللي فهمت انايا، قالوا لي هادشي غير par téléphone، ما جمعش معاهم في الموضوع. هادي من جهة الاخوان. من جهة اخرى قال لك ما كاينش التعويضات، قالوا لي راه ما كاينش التعويضات، ما زادوهم والو في التعويضات، je sais pas، ما تطرقناش للمسائل اللي هي سميتو. والمسالة الثالثة واللي قال لك ولدي، قال لك انه التعاقد donc خوصاصه ديال التعليم، ما بقاش المدرسة العمومية، بغيتي تقري ولدك سير دير ال privé، دي ولدك ال privé، ولا ما قدرتيش تقري ولدك ال privé سير دي يسرح. هادشي اللي كاين من الاخر. ال privé حنا غنقدو على ال privé، وال privé كيفاش غنديرو حنا؟ نمشيو نسرقو، نمشيو نشدو الرشوة، ما عندناش فين نشد الرشوة، نسرقو، باش غندير، اش غنديرو باش نقراو ولادنا في ال privé؟ حنا مكافينا مع، انا كنهضر على la plupart، la majorité des Marocains entre parenthèses، ما كنهضرش على واحد الفئة. نعم هادشي اللي كاين الاخوان، هادو هما ثلاثة الحوايج. قال لك اودي راه داكشي ديال الجزر، داكشي ديال العقوبات، بغاو ينزلوا على الاستاذ مجموعة من العقوبات، كانوا قالوا لي غير جوج العقوبات، دازوا زادوا لهم في العقوبات. هذه من جهة. من جهة اخرى قال لك التعويضات. من جهة اخرى قال لك اسيدي سميتو، قال لك اودي هادشي ديال داكشي التعاقد، تولي خدام contrat à durée déterminée، à durée indéterminée، وقت ما بغيتي تغيزيليها يغيزيليها، بحال المشغل وبحال الشكل ديال الشركات وصافي، ما عجبتيني سير الله يعاونك، تهز تمشي تخدم هنا، تمشي تخدم هنا، تمشي تخدم هنا. هادشي كاين الاخوان، هذه غير بغيت نفسر لكم، لحقاش الاخوان تاعي هما اللي كيعطوني هاد الفكرة، باقي ما جمعتش معاهم، غادي نرجع بفيديو تفصيلي لهادشي الاخذ والرد ما بين الوزارة والطبقة الشغيله. المهم الاخوان، من حقكم انكم تطالبوا في الحقوق ديالكم، وحنا وراكم، حنا معاكم، حنا كولياء اباء. انا كنهضر بصفتي عندي ولادي كيقراو، ايا الشريف عندي ولادي كيقراو، ايا ها غاديين جايين، الدريه في التاسعة، التاسعة، التاسعة. اعدادي بوفريه، ما كتبان ليا ما كنقرا معاها شوية الدعوه، ولكن ما مساليش لها، ما مساليش لها باش تبقى معاها. عرفتي الظروف، انت تبقى مقابل ولدك، الا خاصك تمشي تقلب على روحك، تجيب نهارك انت كتجيب العشية كاع مسخسخ. si vous avez trouvé quelque chose. هادشي اللي كان، حنا نهضروا بالواقعيه. هذه من جهة الاخوان. D'autre part، الله يرحم لكم الوالدين، لما درنا الاضراب بداو بالاثنين والثلاث والاربعاء باش تلاقينا السبت والحد نرتاحوا، ما يبقاوش يفيقوا الدراري بكري وحنا ما يبقاوش يفيقونا. هادشي اللي كاين الاخوان. اسعدتم مساء وطاب يومكم.